مرحبا يا صديقاتي، أقدم لكم أفضل كولاجين يزيل التجاعيد، يحفز إنتاج الكولاجين في الجلد، يجدد خلايا البشرة، إنه بمثابة بوتوكس طبيعي، كما أنه يوحد لون البشرة ويفتح الجلد. بكريم نيفيا المشهور بخصائصه الممتازة في العناية بالبشرة من ترطيب وتوحيد للون وإزالة للتجاعيد والخطوط التعبيرية والخطوط الدقيقة، وصالح لدائرة العينين والرقبة والوجه. احضري كريم نيفيا نصف علبة إذا كانت كبيرة أو علبة صغيرة، يمنح البشرة النعومة التي يحتاجها الجلد. نيفيا فعالة جدا في إزالة الخطوط التعبيرية، يحمي البشرة من الجفاف. أضيفي إلى كريم نيفيا عصير الليمون أو عصير البرتقال، الفيتامين سي، قطرات صغيرة. إذا كانت بشرتك تتحسس منه عوضيه بماء الورد. اخلطي جيدا المزيج حتى تتجانس المكونات جيدا. بعد ذلك أضيفي مسحوق الحليب البودرة، ملعقتين من الحليب المجفف، غني باللاكتيك أسيد، غني بالفيتامينات التي تنعم الجلد وتحافظ على شباب البشرة. استمري في مزج المكونات حتى تتحصلي على كريم متجانس. اخلطي جيدا. يمكنك الاحتفاظ بهذا الكريم في الثلاجة أسبوع. أضيفي ملعقة كبيرة من الفازلين ثم اخلطي جيدا. نظفي البشرة جيدا من المكياج ومن الشوائب، وطبقي قناع نيفيا على الوجه والرقبة وعلى دائرة العينين أيضا إذا أردت، بطريقة مساج وتدليك. اتركيه مدة ساعة كاملة ثم قومي بإزالته بالقطنة المبللة الماء الفاتر. بعد ذلك اغسلي البشرة بالماء البارد. ثم رطبيها بالكريم الخاص بك أو زيت اللوز أو زيت جونسون للأطفال. طبقي هذا الكريم كل ليلة مساء، ستلاحظين تغيير رائع في البشرة، تختفي التجاعيد والخطوط التعبيرية. الجميع سوف يسألك عن سر بياضك وجمال بشرتك وشبابها.